معانا النهارده ان شاء الله اسهل طريقة سقف صالة بالوزن الجديدة واستخدام الحامل وضبطة الشكل اللي في نص السقف ده باسهل الطريقة اللي هتظبط بيها الشكل اللي في نص السقف ده. ويلا نبدأ على بركة الله شرح الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ اتمنى يا رب تكونوا بخير. النهارده ان شاء الله معانا سقف صالة هو جميل وبسيط جدا. طبعا زي كل عادة بنستخدم في الوزن بتاعتنا ميزان مية، ونستخدم متر، ونستخدم شكلايت، ونستخدم قلم رصاص. الحياة دي مهم اساسيات شغل الوزن، دي اهم حاجة يعني، دي ما لهمش يعني مفر. مش زي الناس بتاخد من كل يوم 12 سم او 13 وبعد كده بتقوم الشغلايت، وممكن الشغل يبقى في ميول وفي حياة بايظة. الطريقة اللي بستخدمها دي استخدمتها كذا مرة يعني، وكذا طريقة استخدمتها بيها يعني، وفي ناس كتير جربتها وهيك الطريقة دي كويسة. هنبدأ أول على بركة الله شرح طريقة الوزن. هنجيب طريقة سنتي على سن الميزان من قدام، وبعد كده بحدد. انا عندي البلاطه 30 سم، ممكن اخدها 30، ممكن اخد اكتر، بس انا خلينا لا بحدد ميزان. وحاجه اظبط بالعرض من ورا، اما حاجه العرض كده يبقى موزون بميزان ميه عشان خاطر ما يبقاش في ميول في الخط العدل اللي يعني. وبحدد بالقلم الرصاص. دي اول حاجه في اخر الجيب برضه نفس الكلام. هحدد ال 12 سم اللي انا هنزلها من سقوط السقف. واهم حاجه يكون زي ما قلنا العرض موزون. بعد كده هسيب الناحيه دي وهمسك الناحيه اللي هناك بنفس الطريقه برضه بنفس الوزن. ليه انا سبت هنا يا حضرات؟ هنا انا مش محتاج فيها وزن، انا الشوكولاته اللي هجيب كده هاخد لي خط بالميزان ميه، بعد كده هكمل من هنا. وهنا نفس الكلام، انا خدت هنا وهسيب هنا وهاخد من هنا برضه، هاخد من هنا ال 12 سم بتاعتي. بس بعد كده انا مش هاخد هنا، اللي هطبه هنا هبقى ماشي بالشوكولاته زي ما انا ماشي بميزان ميه وقلم رصاص. وكده الوزن كله هتديني في اتجاه الوزن الذراع بالعرض وبالطول. وهنبدا ندق نظبط. وباجي في الجنب الاخير طبعا انا مش بعلم، وليه؟ باخد من هنا البدايه وباخد النهايه من هنا. باخد البدايه مثلا زي ما انا بالميزان ميه، وبعلم في الحيطه اللي مش معلمه. يعني الحيطه اللي مش معلمه باخد لها خط قلم رصاص في الزاويه هناك، بحيث اخد يديني علامه اللي انا امشي عليها بالشوكولاته. ونفس الكلام الناحيه الثانيه. ونظبط على الجنبين زي ما قلنا، وبعد كده باخد الشوكولاته. الحراره دي بالنسبه لنا او بالنسبه لاي حد يجربها سهله جدا، وهيطلع معاك مظبوطه بالعرض وبالطول. الطول طبعا اللي انا خايل من اول الجنب واخر الجنب خيطها طبعا بعرض الميزان الميه مظبوطه. حاجه في الطول هلقاها 90% مظبوطه معايا. وكده طبعا الوزن هتبقى سهله معاك في كل الطول والاسقف المعلقه، مش هتاخد وقت معاك باذن الله. وهندق الستاير على الخطوط اللي احنا خايلينها.
بعد ما بنجهز الوزن حضرات، باجي لتجهيز البلاطة. هقول لكم معلومة سريعة لتجهيز البلاطة في وجهة نظري أنا الأفضل بالنسبة لي. هناجي البلاطة اللي قدامنا دي متر ونص في 30 سنتي اللي هنركبها. لما ناجي نقسم العلاقات بقسمها 25 50 50. ليه طبعا التقسيمة دي أنا عملتها؟ لما اجي الف البلاطه ناحيتين اركبها في اتجاهات للمقاسات اللي انا علمتها. يعني لو لفيت البلاطه عكست معايا والعامل بيلفهاني يمين تركب شمال تركب، غير لما تعمل بلاطه بقنشات واثناء الصب بتاعها هتضطر تاخد مقاساتها وتخلي بالك بدل ما تتقلب معاك البلاطه وهتركب تاني وهتلف مرتين. الطريقه دي بالنسبه لنا احسن طريقة في شغل العلاقات بتاعت البلاطة. لو انت حبيت تعمل التانية ماشي، بس هتطول معاك وتتعبك في موضوع العلاقات، بس دي اسرع واقوى من التانية. وبعد حضرات طبعا ما لقينا الستاير بتاعت الوزن بتاعتنا زي ما قلنا موضوع الحامل، احنا طبعا الفايده منه ان انا بينجز معايا في الشغل وما بياخدش وقت معايا. بس في حته معلومه عشان خاطر الناس برضه، في ناس عارفاها وفي ناس عرفتها وفي ناس عايزه تعرفها. الحامل اللي قدامي ده انا هنا معايا البلاطه 30 سم، عشان خاطر ما يضايقش البلاطه اللي هتجي من الناحيه الثانيه بسيب 31 من هنا و31 من جنب الاقصاوي، بحيث لما تيجي البلاطه الثانيه اللي تقفل فيه ما تضايقش الحامل هنا. وبعد كده انا عندي الدراع هنا، انا عندي الدراع ده 62 عشان خاطر اعمل علاق كده ومن هناك علاق وما بقاش اخرجهم كل شويه. بجيب الدراع واقيس كده في السقف وبعمل حامل وبحط الدراع بتاعي تاني زي ما انا، وهنا بنفس الطريقه من هناك بسيب 30 و30 وبعمل العكس، وبعد كده بحمل زي ما انتم شايفين كده، والشغل مش هياخد وقت معايا. وفي حته ثانيه برضه عشان خاطر الناس تاخد بالها، فائده الحامل ده لو انا شلت الدراع كده وحطيته ثاني طبعا الوزن هي ما اختلفتش معايا. هي فكره الدراع سهله وبسيطه وبتنجز في الشغل، وممكن البوكس كله تاخده في ساعتين زمن، يعني ما تاخدش وقت معايا. طبعا اول بلاطه زي ما انتم شايفين حضرات، لو لاحظتوا الحامل ادوبه نص سنتي ماشي مع الدراع، بحيث لما اجي في الثانيه ما تضايقهاش. وبعد ما ثبت البلاط بتاع البوكس بالظبط خد مني 3 ساعات شغل تثبيت البلاط. ليه فايدة الحامل دي بتنجز معاك في الشغل. هناجي بعد كده انا فضلت ان انا اقفل البوكس بتاعي وبعد كده اركب الرسمه اللي في نص السقف عشان ما تاخدش وقت معايا. قفلت البوكس وحملته بالسكاكين زي ما بنعمل، وبعد كده هنركب الرسمه اللي في النص. الرسمة اللي في النص دي يا جماعة عشان في ناس كتيرة بتغلط في الظبطة بتاعتها، ان هدا ان شاء الله يجيب لك طريقة سهلة تظبط بيها الشكل اللي في النص ده من غير ما تتعب ومن غير ما تحتار في شغل الرسمة دي اللي في النص. اول حاجة انا بقيس السقف في النص وباخد لي خط بالظبط في نص السقف.
الرسمة دي يا جماعة ما قطعهاش من تحت عشان خاطر ما تكبرش ضعيفة معايا، وفي الشيل وفي الحط هتتكسر مني. الافضل احملها فوق واثبتها، وبعد كده اخد مقاسات اللي انا معلمها تحت واقطع. حاجي لظبطة الرسمة اللي في النص دي، انا خدت طبعا خط في نص السقف عشان خاطر يظبط معايا الشكل اللي قدامي ده. الطول بتاعه 130 سنتي في 70 سنتي العرض. ليه انا فضلت المقاس ده؟ المكان اللي عندي محدود مقاسه بالكد، عشان الشكل ده يركب معايا بالظبط وما يختلفش معايا في المقاسات. انا خدت خط طبعا في نص الصاله اللي قدامي. حي السنين اللي جايين بالعرض دول في رسمه هظبط عليهم الخط ده بالظبط، يعني الشكل ده ظبطته في النص. بعد ما بظبط الخطين والمقاسات يمين وشمال، الطول من ناحيتين هيبقى قد بعض لما انا ظابط المقاسات بالعرض. كده الرسمه دي هتبقى معاك مظبوطه بكل المقاييس، عشان خاطر هي الظبطه بتاعت الرسمه دي في نص الشكل نفسه. لما ظبطت الشكل نفسه كده الرسم معاك جبت مظبوطه. هنيجي طبعا بعد ما قفلنا البوكس احنا وركبنا الشكل اللي في النص ده، هنيجي نركب الكورنيشه بتاعتنا اللي هي شكلها خطير وجميله، والناس كلها بتطلبها مني عشان خاطر الفورمه دي شكلها جميل. دي افضل من الشريحه الخمسه اللي بتركب، وانا عندي منها كذا شكل. ولما يكون عندي سقف فيه دواير او فيه دوران رمش عين، لما يبدأ في تركيب الكورنيشة او السحبة اللي من قدام، دايما بركب الدوران او رمش عين عشان خاطر انا بظبط على الكورنيشة اللي هتركب العدل. ما ينفعش اركب الكورنيشة وبعد كده اركب الدوران. لما يركب الدوران ممكن ما يقفلش معايا، يبقى سن فوق سن تحت، وكده هتبوظ المنظر الجمالي بتاعت الكورنيشة او السحبة اللي بتبقى فيها الليد. الافضل انا بركب الدوران وبعد كده ابدا اركب العدل. والعدل طبعا هو لما اركب الدوران هاخد عليه الظبط. وبعد ما ركبنا الدوران وكملنا العدل للنهاية، طبعا في وشي في دوران. طب انا الحالة دي انا هعمل ايه فيها؟ كده ممكن يختلف معايا. لا، في حتة هقول لك عليها عشان ما يختلفش معاك. بعد القفلة الدوران اللي في وشك هعمل ايه؟ انا بعد ما ركبت الدوران ومشيت بالعدل، حاجة ابص للسحبة اللي ركبتها الدوران، هبص التخانة اللي طالعة من ورا، يعني هي تخانتها دي 6 سنتي. انا ما ركبش عشوائي في الحالة دي، طول مقصادي دوران. هعمل ايه؟ اجي اخر فورمه من ورا وهقيس الستة سنتي. والستة سنتي دي يا جماعة دي الميول بتاعت الكورنيشة، عشان خاطر لما اجي اقفل في الدوران الاخير ما تعلاش معايا الفورمة ولا تبطأ معايا. طول ما انت ماشي بمتر من ورا الكورنيشة، دي الميول بتاع السحبة. طول ما ماشي كده هتلاقي القفله النهائيه هتقفل معاك كويس. حتى لو انت ما عندكش كورنيشه دوران هتركبها في السقف، يبقى انا امشي بالمتر. وازاي بالمتر؟ انا عايز الميول بتاعي مثلا يبقى 5 سنتي او 6 سنتي. كده في الحاله دي قبل ما اركب الكورنيشه او اول ما اثبت الكورنيشه اجيب المتر، اقيس من اول بالكورنيشه 6 واخر كورنيشه 6. كده لما انا هبقى ماشي بالنظام المتر وبالمقاسات، لما اجي هقفل في القفله عمرها ما هتختلف معايا. ليه؟ الميول كل واحد والقفله هتيجي واحد، مش هتختلف معاك. دي افضل بالنسبه انا، افضل ليك في شغل الكورنيشه. وهناجي لشغل المصيص وهقول لك طريقة سهلة تسحب بيها المصيص من غير ما تربع عجين معاك في البلاطة وتعمل ضعضعة، ويبقى شكل المصيص او التشطيب بتاعك بالشكل كويس، وهيقبض فيه ضعضعة ويبقى وحش. هقول لك ازاي. انا عندي طبعا كورنيشه في البوكس اللي انا مركبه، حاجه امشي بطول البوكس معايا في طول ال 30 سم، وانا ماشي في الوش الاولاني من تحت الكورنيشه واسحب. حتى لو الفورمه فيها حياه واطيه انا بربيها معايا. ولما اجي انحت بالمنجفيرله انحت برضه في الاتجاه اللي انا سحبته ده في الوش الاول، عشان خاطر لو في حاجه واطيه اكلها. بس لو مشيت بالعرض ممكن في حاجه واطيه اوطيها اكتر ويبقى شكلها وحش. بدي مرحله او اتنين شديده على حسب نظافه البلاط. كل ما يقبل البلاط معايا نظيف ما بديهوش عجين كتير، بدي وش نظيف وبعد كده بدي العجين الميت عشان خاطر بلمع بيه الشغل. لو عندي البلاط اللي انا شغال بيه مش مظبوط صابه على السيراميك وفي لوحات كتيره، في الحاله دي ما اقولكش ان انت تركب الكورنيشه. اوقف الكورنيشه قبل ما اقفل التكفيله بتاعت البوكس، بجيب درع المونيا من تحت وبظبط، وبعد كده اقفل التكفيله بتاعتي على الدراع الالومنيوم. هيفضل في حته زيادات الناقصه بعد كده اخدها معايا في المصيص قبل ما اركب الكورنيشه عشان خاطر يبقى الشغل بتاعي مظبوط وما يبقاش فيه غلطه.
وبنوصل هنا لنهاية الفيديو طريقة تركيب السقف اللي في الصالة. يا ريت الناس دعم ليكم ليا، لايك واشتراك في القناة وفعل زر الجرس عشان ان شاء الله يصلك كل جديد. لو اي حد عنده استفسار ولا تعليق يسيب تعليقه تحت الفيديو او يكلمني على الواتساب على الرقم اللي ظهر قدام حضراتكم.